مش هديها انت ايه على بقك اي حاجه كده على بقك وربنا هديها لك جيبها منين يا جي مش هديك الحشيشه انت جايب دي حشيش شمي تقربي كده يا هم بالكاميرا ما تقربي بجد انا بتكلم بجد اهو انت جبت دي منين ما وربنا ما يا عم مش ما بلاش دعوه بالنضاره جبت دي منين مش هديها لك اهي مش هديها لك جايبها منين اوعى جايبها منين وبتاكل حشيش ليه وجايبه من مين يا نهار ابوك اسود يا لهوي يا جي لا اتكلم معايا بجد الحشيش ده انت جايبه منين وبتاكله ليه يعني انت كده الجنان اللي عامله لنا ده والخربشه اللي بتخربش بيها العيال والجنان ده سبب ان انت بتاكل حشيش يا نهار ابوك اسود طب عايز ايه هتاكلها يا جي ده يا جي مين اللي جاب لي جي يا جدع ربت امك هو ايه الجنان اللي هو عامله ده جاب حشيش منين ده جاب مسكه حته حشيش قد ايه يا نهارك اسود يا جي ده انت كنز ده انت كنز طب هديها لك طب هديها لك اهي هديها لك طب اهدى طب انت جايبها منين يا نهار اسود ده بياكل فيها باستماته طب انت بتجيبها منين يا جي فهمني طب انا عندي فكره طب ايه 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 والله العظيم انا زعلان منك اهدى بس ايه انت جاي دي منين طب فهمني انا خلاص مش هاخدها منك انا هديها لك تاكلها تعالى تعال تعال انت هتتخانق عليها عشان تاخدها انا بص بايدين الاثنين بياخدها يا عم ايه ده انا هدي يا عم هديها لك انا هدي هاي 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 شم بس انت جايبها منين فهمني جايبها منين يا عم انا ما شفتش كده القط بيه القط مين القط بيه ها القط ماشي حشيش بياكل حشيش يا نهار اسود ده وبص جاب حته قد ايه يا بت ايوه ريحتها حشيش اللي هي الحشيش اهي بصي وبياكلها وهو اللي جايبها طب انت جايبها منين طب فهمني احكي لي يا عيب ده بيلحس مكان ايدي طب خد اهي خلاص بصي هيتجلل عليها ازاي اهي قولي هيتجلل عليها ايوه خلاص يا جي خلاص اهي ويلحس فيها ايه قوي يا عيني يا جي هو انت للمرحله دي خلاص بقيت مدمن يا ابن الكلب ده كلام والله العظيم ده مدمن والله مدمن يا عيني ده مدمن لف ولف هات وش تعالى بصي جي اللقيط اصبح ان هو من مدمنين الحشيش عجبته لك يا زمن يا جي خلاص يا جي مش هفضحك تاني خلاص مش هرد على حد خلاص ده جاي لك خلي بالك ده عامل دماغ ايه دماغ ستروكس جي انت طلعت مدمن طلعت مدمن يا جي جي حشيش يا جي حشيش يا جي بص لها ازاي يا بنت يا جي لا انا مشفتش كده والله ايه رايك يا طاف القط بتاعك يا نهار اسود سيبيه روح يجيب لنا حشيش تاني ده مصلحه روح يا جي روح مش هنقول لك انت رايح فين بعد كده هو غاب ليله ده على كده مخبي تاني يعني ما اعرفش كل شويه يطلع حته كده قاعد بياكل فيها يخرب بيتك طب ده بنراقبه عشان نعرف الصفقه دي فين عشان كده بتلاقيه اوقات بيجي له حاله هستيريا ويفضل يجري ما يقفش في الشقه انا ما اعرفش بيبقى بتحكوا لي انا بستغرب يا نهار اسود انت يا جي استنى جي تعال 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 تعال, تعال. تعال اطلع يا ابن الكلب بص ده عامل دماغ جي كلم ماما يا جي جي كلم ماما انت عامل دماغ حشيش عشان كده عينيك منوره خد لا هو سريع الحركه انا مش عارفه اصوره من كتر ما بيجري من كتر ما اتجنن خد يا جي شوف بص طب يلعب على الشبشب عرفت بقى مش الفرش يا عيني يا جي جي تعال تعال نادي له فوق تعال جي تعال يلا كلب يا كلب بيقول لي يا فين كانت في ايدك ايه اتجننت يا جي اتجننت يا ابن الكلب لا هو جي بيحب اللعب الشوكولاته يا جدعان احنا بنهرج بس هو محمود من شوكولاته مش مدمن حشيش
انت مدمن شوكولاته ولا حشيش؟ حاضر اديكي شوكولاته. بقول لك الشوكولاته بتاعتي. اديكي شوكولاته. لا بس بعتك عندها.